2500. 2500 لحن رسميا مكتوبة بال system الفرنسي. لازم 2500 ايه لحن انت مش ملحن؟ انت تجيب من جيبك تطلع تقول انا صاحب 1000 لحن او 2000 لحن، ما يصير. لازم تكون موجودة ب system المؤلفين العالمي. يعني انت عندك مكتوبة. 2500 لحن. عبرت اكثر هلا حاليا. شهر الواحد كرموني الامم المتحده، عملوا احتفال حلو. وكمان اخر اعمال لفنان الراحلة العملاقة سندريلا الشاشة العربية سعاد حسني. كان اخر لحن. من لك؟ خلينا نشوف مخرجنا ان شاء الله، مخرجنا الجميل كاكوفان، اذا تسعفنا باغنية لسعاد حسني. فاكر ولا ناكر. فاكر ولا ناكر. اي حريد نسمعها حتى تجهز لنا اياها. اي كانت اخر عمل. تعاملت مع سعاد حسني؟ طبعا لحنت لسعاد حسني. خلي المشاهد يفهم، الملحن الكردي هالكوت زاهير من اقليم كردستان لحن لسندريلا الشاشة العربية سعاد حسني.